سافرنا سافرنا كتير شفنا كتير بسفرتنا مهما العالم قد وكبير كل العالم عرفتنا سافرنا سافرنا كتير شفنا كتير بسفرتنا مهما العالم قد وكبير كل العالم عرفتنا شفنا حلوة سهرية وقلنا لا يا صبي ما نعرف انت من وين غني لك شي غني بمسيرتها الفنية التي امتدت ربع قرن استطاعت أن تحفر أغانيها في ذاكرة جيل بعد جيل سلوى القطريب ممثلة ومطربة لبنانية ولدت في عام 1953 تتلمذت على يد والدها صليب القطريب عازف العود اللبناني الشهير بدأت حياتها الفنية في المسرح الغنائي ثم انطلقت لتشكل مع رومية لحود ثنائياً متميزاً إلى جانب هذا فقد قدمت العديد من الأغاني المميزة مثل حول يا خيال الليل أستاذ الأبجدية وطال السهر وليالي العيد غمضت عيوني تشوف العيد لا شفت العيد ولا درب بعيد وبعت من الليل رميون تلك الأغاني التي لمعت بها في السبعينيات والثمانيات من القرن الماضي تعتبر القطريب نجمة استعراضية محببة وخفيفة الظل عند جمهور يدرك جيداً أنه عندما يقصد المسرح في عز الحرب الأهلية أنذاك فإنه سيتابع عملاً فنياً متكاملاً ويشبع أذنيه من صوت سلوى وأصوات زملائها من فناني ذلك الزمان مثل عبدو ياغي وملحم بركات غسان صليبة وسمير يزبك وطوني حنا والأمير الصغير سلوى القطريب كانت بطلة المسرح الدائمة منذ عام 1974 وخصوصاً بعدما غابت الشحرورة صباح عن مسرح روميو لحود سطع نجمها وقدمت العديد من الأعمال مثل مسرحية بنت الجبل مع أنطون كرباج وأسمك بقلبي ثم الأميرة زمرد وأكسجين مع إلي شويري وياسمين وسوبر ستار إضافة إلى حكاية أمل مع غسان صليبة إلى جانب عدد كبير من الأعمال في وقت متأخر من مشوارها الفني فضلت سلوى الابتعاد عن الأضواء أو الظهور في وسائل الأعلام مكتفية بتقديم تراتيل دينية في مناسبات معينة ثم ابتعدت في أواخر حياتها نهائياً عن الغناء والمسرح لترحل عن عالمنا عن عمر 59 عاماً في الرابع من آذار من عام 2009 إثر إصابتها بنزيف حاد بالدماغ لتغادر هذا العالم جسداً وتبقى حاضرة بأذهان الأجيال بأغانيها الحية والتي جددها عدد كبير من الفنانين بأصواتهم